un transfert de l'eau de 2 ou bien de 3 bidons. دونك قبل ما نبدا نتمنى ديروا ابوني الماشين، نتمنى تبارطاجيو مع لي كوليغ تاعكم. دونك l'exercice est le suivant. Donc l'équipement ci-dessous est utilisé pour former des lots de 2 ou bien de 3 bidons suivant la position d'un commutateur S0. La détection du bidon est assurée par un capteur photo B1. Fonctionnement: une impulsion sur SY permet le démarrage de l'équipement. Les bidons arrivent par le tapis T1 et sont acheminés devant le vérin V. Donc, قبل ما نكمل le fonctionnement, نشوفوا غير من le schéma en bas. Donc, هنايا عندنا un tapis اللي كيجيب لي بيدون. Donc, في هذا le tapis هذا عندنا واحد le capteur photocapteur B1 اللي كيديتيكتي le passage تاع لي بيدون. يا إما كنخرج بان lot de 2 ou bien بان lot de 3. Donc, على حساب la demande. Donc, عندنا لي بيدون que ce soit جوج ولا ثلاثة كيجيو قبالة هاد le vérin V. كيدفعهم حتى الفان كورس تاعو اللي هو S4 وتيرجع حتى ل S3. ابري كيجي هاد لو فيران W حتى هو ا سون تور كيخرج حتى ل S1 وتيرجع حتى ل S2 دون لو بيت دو لي بوزيسيوني في هاد لو تابي ديفاكياسيون T2. دونك هاد لو تابي T2 غادي نشوفوا بانه كيخدم على حساب لو لو اللي عندنا واش جوج ولا ثلاثه. دونك عنده واحد لا دوري دو فونكسيونمون. دونك غادي نرجع نكمل. دونك le tapis من كيديتيكتاو عندنا les pièces grâce au capteur B1 تيبقى مازال لو تابي خدام واحد 10 لي سكوند دون لو بيت انه يبوزيسيوني لي لو devant لو فيران في. يعني كيزيد مازال يخدم 10 لي سكوند باش يحط لينا اكزاكتومون ولا بيان في واحد لا بوزيسيون بيان لي بيدون قبالة لو فيران في. دونك عندنا aussi une impulsion sur le bouton SAT à n'importe quel moment provoque l'arrêt du cycle à la fin du traitement. يعني من كنورك على سات لو بوطون سات لو سيكل كيوقف ولكن ما تيوقفش immédiatement حتى تيكمل لو سيكل اللي عندنا. دونك سكي دوموندي سي دو فير لو غراف سيت. دونك حنا انا غادي نخدم الغراف سيت، غادي نخدمو في لابليكاسيون غراف سيت ستوديو. دونك عاد من بعد ندير غيكون عندنا لي فيران اون اريير. دونك S3 fois S4 fois S2 fois S2. Voilà. عاد من بعد on appuie على le SY اللي قالوا لنا غيدير le départ cycle. Voilà. donc من تحت من هاد SY normalement غيكون عندي le tapis qui va travailler. donc le tapis غيخدم عندنا le tapis. donc غنجي هنا. donc هنايا غادي ندير une action. يعني le tapis donc غندير له TA tapis. Voilà, donc on va écrire tapis. donc la condition normalement le tapis شنو هي le transfert ou les bidons تيجيو. donc je vais mettre ici B1 des majuscules. donc B1. voilà. من بعد نورمالمون هنايا اون فوا غيدوز B1 خاصني نبدا نحسب واش عندي جوج ولا عندي ثلاثه لي بيدون اون ميم طون. لو تابي مازال خدام كيجيب كيجيب لينا لي بيدون. دونك هنايا غادي لونسي ثلاثه. غتشوفوني شنو غادي ندير. دونك هنايا تو دابور جو في ميتر لو تابي يعني توجور لو تابي خدام تابي. دونك ici normalement غندير un compteur. donc غندير un compteur وهاد المره غادي نحاول. دونك غندير دو كونتور اللي غيكونوا عندي. دونك الكونتور الاول غيحسب لينا لي بيس. الكونتور الاول غيحسب لينا لي بيدون تاع لو الاول والثاني غيحسب لينا لو نومبر تاع لو لو الثاني. يعني غندير دو كونتور. دونك غندير C1 égal C1 normalement كنديرو C1 2 points égal C1 plus 1. voilà. وغنزيد مازال اكسيون اخرى comme ça وغندير فيها un autre compteur C2 2 points égal C2 plus 1. donc voilà. donc حنا عندنا جوج لي كونتور. هاد لي كونتور نورمالمون كيخدموا على حساب لو لو. وباش كنعرف لو لو اللي غادي ندير على حساب لو كوميتاتور اللي قالوا لنا او ديبار S0. voilà. donc S0.
دونك عندنا لو كوميتاتور، دونك هذه كتسمى اكسيون كونديسيوني، يعني هاد لو كونتور غيخدم ا كونديسيون تخدم اس زيرو، لوط غندير فيه اس زيرو بار. دونك انا هنا ما عنديش البار، غندير غير سلاش اس زيرو بار، يعني هاد 3 ولا لا. دونك هنايا غندير سي 1 انفيريور ا 2 ولا سي 2 دونك نديروها مينوسكول سي 2 سي. فإلا كنا في ستيب 7 ما يمكنش بيان سور نديرو هاد ليكريتور هكا. دونك واش سي 1 صغر من 2 ولا سي 1 صغر من 3؟ نورمالمون هنا ما غنديرش صغر، الا كانت صغر غيخصني نرجع، يعني خصني مازال نخدم لو طابي. هنا غندير ايغال باش نكمل حتى من بعد وندير لو روتور. دونك هنا غندير ايغال. دابا حنا سيبوزون وصلنا لجوج ولا وصلنا لثلاثة، دونك شنو غيوقع؟ لي فيغان نورمالمون غيخرجوا غيكملوا الخدمه ديالهم، ولكن قبل ما يكملوا الخدمه شنو قالوا لنا لو طابي كيزيد مازال يخدم بوندون 10 سكوند. هذه كتبوها في التحت. دونك طابي غندير انا هنا طابي فوالا، وغادي ندير معاه فوالا طابي. دونك قالوا لنا طابي بانه تيزيد يخدم 10 سكوند، دونك جو دوا ميتر لو طابي 10 لي سكوند عاد لي فيغان يبداو يخرجوا. دونك هنايا غندير فوالا، دونك هنا غندير 10 سكوند. نورمالمون كنكتبو في السانتاكس تي سلاش اكس 4 سلاش 10 سكوند فوالا. من وراها دونك شنو غيوقع؟ لو فيغان غيخرج. دونك هنا يبقى عندنا، دونك غيجي عندي لو فيغان، دونك نورمالمون في، دونك في بلس حتى لافان تاعو، لافان دو كورس تاعو اللي هي الاس دونك حتى لافان تاعو اللي هي الاس 4 فوالا. دونك ايسي غندير اس 4 وغيدخل حتى الفان دو كورس تاعو. دونك فوالا، دونك غندير ايطاب، ندير ايطاب مع اكسيون ايسي. دونك هنايا غندير في موان حتى الفان تاعو اللي هو الاس 3. دونك اس 3 دونك اس 3 ومن بعد غيخرج لو فيغان دبليو هادو نيت وغنكوبيهم كونترول سي كونترول في فوالا. دونك ici غادي نبدل لو فيغان، غندير دبليو بلس وهنايا غادي ندير دبليو موان. دونك نورمالمون حتى نشوف لي فان دو كورس نورمالمون بالنسبه لو فيغان دبليو عندنا الاس 1 et الاس 2. دونك là je mets S1 et là je mets le S2 voilà. دونك ومن بعد غيخدم عندنا لو طابي تي 2. دونك هنايا غتكون عندي ايطاب، دونك غندير ici غندير ايطاب وحدها بيان سور اون اكسيون. دونك هنايا لو طابي تي 2 طابي 2 فوالا. دونك هنا لو طابي 2 غيخدم على حساب لو لو، واش دو بيدون غيخدم 2 سكوند 10 سكوند ولا 15 غيخدم بيان سور غيخدم الا كان 3 لي بيدون غيخدم 15 سكوند. دونك هنا غيكون عندي لو شوا. دونك غنجي من تحت هادي وغندير لو شوا، ندير ترانزيسيون نحاول نصغرها شويه فوالا. هنايا شنو غادي ندير؟ نورمالمون حنا غيخدم لينا 10 سكوند، دونك غندير 10 سكوند فوا الا كان لو كابتور دونك او بيان 15 سكوند الا كان 15 سكوند. دونك الا كان لو كابتور لو كونتور 2 ايغال 3 فوالا. كنا ندير اونتر بارونتيز باش نبين لكم لا كونديسيون فوالا.
دونك هنا الا كان عندي الكونتور ايغال 2 غندير في 10 سكوند. او بيان نورمالمون لا تقدروا نقدروا نديروها كوميتون ان شوا، يعني هذا لينا لو ترانسفير تاع لي بيدون. دونك غنرجع الا كنت انا قلة وغنحاول ندير لو روتور. فوالا دونك هنايا غندير ترانزيسيون، غنحاول نصغرها شوي. دونك هنايا غادي ندير سي 1 صغر من 2 ou bien باغ تاع بي 1 فوا سي 2 صغر من خاصو يخدم بلا ما نعاود نورك على دي بارسيكل اس اي هادي الفوق. فوالا انا درتها تحت. دونك راه ماشي مع لا ترانزيسيون، دونك نطلع شويه ترانزيسيون. فوالا دونك بالنسبه للغراف سيت هو هاد لابارتي هادي. دونك شنو غيخصنا لو غراف سيت. دونك هنا ان اوتر غراف سيت اللي غنتحكموا فيه جوست في لابارتي فان دو سيكل. دونك قالوا لنا مين كنوركوا على لو بوطون ساتوراسيون ليو حتى تنساليو لو غراف اللي حنا فيه ولا لو سيكل. غادي نكمل باغ اكزومبل غندير 13 غير بور دوبيتي. دونك غندير ان غراف سيت اوكسيليير. دونك ان غراف سيت اوكسيليير غيكون كوم سا. فوالا دونك شنو غندير فيه جوست هذاك لو بوطون سات. دونك هنايا غندير بوطون سات. دونك الا وركنا على السات نورمالمون يكمل حتى لافان، يعني انا خصني نقول له فين خصو يوقف. دونك هذا سابيل غراف سيت اوكسيليير. بالنسبه للناس اللي اول مره يدخلوا عندي لاشين راه ديجا كاين في لاشين ديجا كاين دي فيديو كي بار دو غراف سيت اوكسيليير. وهاد ليطاب هادي شنو غيكون لو رول تاعها؟ غيكون لو رول تاعها ان لو سيكل خاصو يسالي، يعني ما غندير فيها والو، ما غندير فيها حتى اكسيون، ولكن معنيتها انني غنكون اوناري. غنجي شنو هي الحاجه اللي غتبين ليا ان الغراف ولا لو سيكل سالا؟ هي من نوصل ليطاب 10. فوالا من نوصل لهاد 10 يعني طابي. دونك هنا غندير اكس 10. فوالا ou bien sûr le retour vers l'étape. Voilà. دونك دابا هاد لو شونجمون اللي درنا بالنسبه ل ولا هاد لا موديفيكاسيون اللي زدنا هنايا. دونك هنا من كنوريك على ساتوراسيون تتخدم لي هاد ليطاب 7. وهاد ليطاب 7 هي يعني في هاد ليطاب شنو كيوقع لا غي دوموندي كيخلي ليا لو غراف خدام حتى تنوصل ليطاب 10. دابا الموديفيكاسيون اللي غندير في ليطاب 10 داكشي علاش ما كملتهاش سي كو جو دوا مونسيوني هاد لا ترانزيسيون هادي. دونك هنايا غنرجع لابارتي الاخرى وغادي ندير هنا غيكونوا عندي جوج الحوايج، يا اما لو سيكل غيتعاود عادي يا اما لو سيكل غنطلبوا لاغي وخصنا نعاودوه ونرجعوا ليطا انيسيال. دونك هنا غيكون عندي من تحت هادي غيكون عندي لو شوا، من تحت من هادي غيكون عندي لو شوا. دونك بيان سور على حساب لا دوموند، على حساب يكونوا عندنا جوج الحوايج. غنحاول ندير فلاش بغيت نمشي لا ميم شوز ici نجيب هاديهم. دونك هنايا كان طلبنا حنا لاغي، الا طلبنا لاغي يعني ليطاب اين ايطاب غتاكتيفا في هاد لوكسيليير غتاكتيفا ليطاب 7. دونك الا طلبنا لاغي يعني كلشي غيخدم. هنا غندير اكس 7 باردون، يعني يمشي الا لقى الاكس 7 ماكتيفيا خاصو يرجع ليطاب 1. دونك هنا غتكون ليطاب 1. فوالا الا لقى بيان سور نورمالمون هنا اكسيون كونديسيون تحت. دونك هنا درت دونك هنا ما خصني نديبلاسي هادي باش تكون هنايا. فوالا دونك هنا لا لقى لا دوموند تاع اكس 7 راه غيمشي يكمل. هنا لا ما لقاش يعني لقى الاكس 7 ما خدامه. دونك ايسي يعني الا مشينا في لا دوموند عاديه دونك هنا خاصني هادشي كامل جو دوا لو ملتيبليي هادشي كامل. دونك غندير اونتر مشالي دونك معليش. دونك هنايا قلنا عندنا
عندنا 10 سكوند 10 سكوند 3. فوالا دونك هادشي كيف قلت كامل. فين غنمشي من ورا هاد لا ترانزيسيون هادي؟ غنمشي نعاود ان نوفو سيكل. دونك باش نعاود ان نوفو سيكل خاص ما يكونش لا غير طلب. فوالا دونك هنا خاص تكون عندي ليطاب هادشي كله فوا ليطاب 13 اكتيفي. دونك غندير فوا كوم سا غير باش نميز لكم. فوالا دونك الا كان هادشي و ليطاب 13 الي اون طرافاي، دونك فين غنمشيو لو يعني غير خصني مازال نعاود. دونك هنا غندير لكم 2. فوالا غراف سيت كو جو بروبوز. دونك هنا عندنا دو غراف سيت. عندنا واحد اوكسيليير اللي خدمت فيه غير ساتوراسيون يعني لا دوموند تاع لاغي، وعندنا الاخر اللي خدام ديريكتومون. هيا خدمت بديكونتور، خدمت باكسيون كونديسيوني، وتحت وريتكم كيفاش ندير نانسيري لا خدمت بان غراف سيت اوكسيليير كيفاش نابورتي في ان غراف سيت برينسيبال. دونك نتمنى تكون لا سوليسيون بانت لكم. هاد لا سوليسيون ان شاء الله غادي نحاول نبروبوزيها في اون اوتر فيديو اللي غادي نخدمها في ستيب 7. دونك n'hésitez pas à partager, n'hésitez pas à me laisser des commentaires. والسلام عليكم.